عسلامة، السلام عليكم. السلام عليكم. عسلامة، مرحبا بكم. جمعة مباركة، وش راكم؟ جوهر بونجور، عسلامة. فريال زهرة بونجور، مرحبا بكم. جميلة سوكان بونجور. كريمة عسلامة. أزول كيري سي سا؟ وي أزول عسلامة. جمعة مباركة على tous les Algériens. جمعة مباركة tous les Algériens partout dans le monde, les 48 ولاية. مرحبا بكم. ليلى كاستي شكرا، بارك الله فيك. نجد عسلامة، عليكم السلام. أبلا سيدي عسلامة عسلامة. ليلى mon rapace, nos rapaces pardon. مرحبا بك، vous êtes nouvelle. عسلامة. فاطمة نجر عليكم السلام. عسلامة عسلامة، مرحبا بكم كاملين. J'espère que vous allez bien, j'espère que tout le monde va bien. عسلامة نسوهران، مرحبا. بسمة الحمد لله، نحمد ربي ونشكروه. الحمد لله، ان شاء الله انتم راكم بخير. إيما الله يسلمك، ميرسي. امين سالم، الله يسلمكم، ميرسي بوكو. يعطيكم الصحة pour vos réalisations. البوراك réussi، très réussi. فرحت بكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. لي ميساج كالعادة الله يبارك. وطيب اللي طيبتو ما شاء الله. كنزو ماز بونجور، جمعة مباركة على كامل المسلمين والمسلمات ان شاء الله. ايبا تري بيان. شكون اللي قال لي؟ كريمة كارداش، الله يسلمك. تري بيان. نسيمة بلازوقي عسلامة، كور اوفير، عليكم السلام. سعاد عادل بونجور. ناس مستقنة مرحبا، مرحبا بكم كاملين. عليكم السلام، عليكم السلام، مرحبا مرحبا مرحبا. دونك فوالا، اليوم بديت شويه بكري باسكو اون بريفو نديرو غير ان ديسير، نديرو تحليه برك اللي هي كمال باشا. دونك ومن بعد جو فولي بارطاجي معاكم عشاتي. دونك نديرو تاني دولمه تاع البطاطا فارسي او فور. يسلمك سيسيما، ميرسي. بونجور بونجور. امال عسلامه. سي دوماج، كاين ناس قالوا لي لو لايف تاع البارح لي ما جاليتي با بيان، كانت شويه فلو شويه. سي دوماج. نرجس شيماء، يعطيك الصحه، الله يسلمك، الله يسلمكم كاملين ومرحبا بكم كاملين. دونك انا بديت شويه بكري c'est-à-dire pour avoir une petite occasion نقرا شويه لي ميساج ونهضر معكم شويه باش on va commencer. انا وليت ما نحبش ندير باغ اكزومبل دوك دورينافون. انت فوا با شكون؟ عيشه سوكان علي، من ما فهمتكش. عليكم السلام بريستيج، عسلامه. صباح النور ناس كندا، عسلامه. دونك انا في لي لايف وليت نحب ندير حاجه وحده باش اللايف ما يكونش طويل
باسكو كيما على بالكم لي لايف راني نطلع فيهم في اليوتيوب اي سي ترو لون سي فريمون لون والناس كيجريو دونك اي ريسك دو راتي دي زيبيزود بالك الانسان يبو راتي ان تروك important. Donc du coup اليوم on va essayer d'être un petit peu rapide. سامحوني ولا ما قريتش لي ميساج باش هكذا on va commencer tout de suite ونزيدو نديرو هذيك البطاطا farcie. Et puis dorénavant inchallah je vais commencer à faire des petites des vidéos صغيورين maximum 10 minutes هكذا باش نتوما ما تقلقوش ويجيوكم ساهلين Donc voilà, on va commencer à la barakatillah. C'est vrai qu'il est même pas 2 heures, mais je suis obligée. Allah yislimkom kamlin, merci pour vos messages, merci pour vos compliments. Barakallahu fikum. Et je vous adore tous comme vous êtes. Voilà. وعرفتكم vraiment. Donc Allah يبارك. Ça fait plaisir. Eh, moi j'adore, انا نحب الجبن في الدار، انا جادور. alors البارح فرحت لقيت واحد الحوينته في هذاك الشارع فاتح. Mais comme j'étais avec mon mari, c'est pas évident نحبس ونروح نشوف et tout. Donc ça sera prochainement نروح نجري نروح نشري الجبب parce que je les adore. Voilà. Alors, on va commencer. Alors vous savez le gâteau هذا كيما الباشا هنا في الترك c'est très rare اللي يطيبوه يشريوه. ça se vend dans les supermarchés donc même اللي راهم في الخارج vous allez le trouver واجد. أنا j'ai fait une petite vidéo من بعد نبوستيها لكم البارح. C'est des sachets comme ça مكتوب Kamal Pasha Tatle, c'est-à-dire un gâteau de Kamal Pasha. Ça se vend, c'est des petits gâteaux secs comme ça. يتباعوا واجدين. شريوهم وحطوهم يطيبوا في الشربات وديروا بهم واش تحبوا يا تخليوهم هكذاك. alors كاين ما فيهم والو سي دي غاتو سيك صامتين باسكو يطيبوا في الشربات. c'est pour ça qu'il y a pas de sucre في هذا لو غاتو. et puis كاين تاني l'original تاعو سي بالفرماج يديروا له الفرماج لداخل fromage qui n'est pas salé. donc voilà انا تاع اليوم راح نديرو sans fromage. alors j'ai posté la recette كيما على بالكم. je vais واش عندنا في هذا لو غاتو هذا عندنا ان دومي فير هذا الكيسان تاع 200 مليلتر. سينون ديرهم غير فونص اللي ما عندوش هذا الكيسان يدير سينون بلو سامبلومون ان بو د ياغورت ناتور. فوالا دونك نص كاس ياغورت ناتور. عندنا نص كاس زيت ان دومي فير دويل. عندنا كاس دقيق مويان هاي ديك لا سمول موين هذا. فوالا نص كاس دقيق. وعندنا كاس ونص فرينه بصح انا نرمي بالعقل كابابل يدخل لي غير كاس باك لو طون اللي تنطم لا بات سي بون. هنا راني حاطه كاس ونص فرينه. عندنا حبه اولاد الدجاج دونك ان فير دو سمول موين ان فير اي دمي دو فارين ان اوف حبه اولاد الدجاج et un paquet de levure. Normalement c'est 10 grammes. Voilà, 10 grammes t'as la levure et un paquet de vanille. La vanille ou l'extrait de vanille donc c'est à vous de voir. alors bismillah, on va commencer par le yaourt. On a à peu près un pot.
نص كاس زيت. حبه ولا دجاج، un œuf. On mélange tout ça. Donc le sucre اللي يكون هنا غير تاع لا فاني. ندير كاس تاع دقيق. فوالا. On essaye de bien mélanger. نخلطوا bien الخليط هذا. Alors هذا اليوم c'est un dessert. أنا je vais préparer genre c'est comme une crème pâtissière. حنا لا كريم باتيسيير بون نديروها بالمايزينا، وهما هاد لا كريم هادي اللي يديروها سي ابوبري لا ميم شوز كيما المحلبي تاعهم. دونك يديروها بلا فارين، يديروها بالفارينه تجينا كوم من شغل اون كريم باتيسيير. الوغ هذا اون بو لو ليسي نطيبوه في الشربات ونخليوه هكذاك، ندردرو له غير مكسرات، نوع de كوكو ولا بيستاش ولا et ça se mange comme ça ou bien نديروه نديروه داخل لا كريم باتيسيير، enfin داخل هاد لا كريم. الوغ فوالا الفارينه دوك نبدا نرمي بشويه. راني رميت ابوبري كاس. نزيد ندير ان ساشي دو لوفور. هاني درتو مع لا فارين. بسم الله. ونبدا نخلط pour avoir une pâte. Donc voilà, كاس فارينه سي با بوسيبل. نطمت مي تخص. نزيدو بشويه. دونك ميم با كاس ونص. انا نحط الفور يسخن. يشبه سي ابوبري لا ميم شوز مع الشاكير باري. الشاكير باري هذاك لو غاتو لي حبه مقروط مزوجه مع غاتو سيك وجابوه هذاك الشاكير باري. فوالا دونك هاي ديك لا بات. فوايي كيش تجي طريه. دونك هاي ديك لا بات. نزيد لها شويه تاع فارينه. دونك ما تخليش كاس ونص، يا كاس معمر يا كاس وربع. سي افو دو فوار، سي كل واحد والفارينه تاعو. فوالا كانت شويه جاريه بزياده. هاي ديك لا بات. انا نجيب رابيدمون لو بلاطو، نحط الفور يسخن. فوالا نجيبو لو بلاطو. شوفوا ديروا دي بيتيت بول باسكو فيهم شكاره تاع حكموا لا بول باش ما تحللكمش. فولا ترافايي ان تي بو هكذا. فوالا اون بول اوردينير هكذا صغيره.
باسكو يزيد يتنفخ ويزيد يتنفخ لنا داخل الشربات. Nassera, ce n'est pas de Gisèle. Oh, on voit très bien. J'ai pas compris. Non, là, la vidéo a bloqué. Ah, ben avec la connexion comme la connexion là, est 5 sur 5. L'image est bien, le son. Voilà, exactement. هاي وحده يلدز قالت حفيده إلا عليكم السلام. Voilà, اللي تبلوكا له l'image, il quitte le live ويعاود يدخل. C'est vrai. Très bien, parfait. هو واحد البرد اليوم في اسطنبول, il fait très froid. دار الحال حطت la température 15 degrés. Ils ont prévu même la neige, il fait très froid. Zine, bien quoi comme recette? نديرو un dessert turc تحلية كمال باشا. كمال, voilà, كمال باشا. أنا حكيت لكم l'histoire تاع هاد لو غاتو هذا لا ديرنيير فوا. وعندنا بطاطا بوم دو تير فارسي, دولمه تاع البطاطا فارسي في الفوغ تاني ترك. ان شاء الله دوما الى حيانا ربي, باسكو في لاباج كاينه اون فيديو مي سي elle est coupée, c'est un petit peu mal expliqué تاع باردون تاع لاهانا دولماس. هذه سي كرومبيت دولما. Donc voilà, واللي راهم في الخارج يشريو كمال باشا. Moi je vous cache pas, pour être honnête avec vous, moi j'ai l'habitude de l'acheter, ما نكسرش راسي. alors عليكم نتوما درت هاد لا روسيت هادي, j'ai demandé كيفاش يديروها et tout, c'est la première fois اللي حنطيبو. وي فوالا حكيتها الحكايه. Coco, eh ben très bien, les recettes, tant mieux, alhamdoulilah, c'est le plus important. Le temps de cuisson, pas beaucoup, 15 minutes, pas plus, خاطر بالخف يطيبوا يحمروا لنا شويه برك, هذا ما كان. ومن بعد انا دوك نحطو يطيب, جو بريباري الشربات, نحطها تغلي شويه ومن بعد نطفي الفورنو, وكي نجبد لو غاتو نجبدو بارد. il est très bon, croyez moi, والله il est vraiment bon. كي نجبدو الغاتو حتى يبرد, نحطو يطيب في الشربات pendant 15 minutes. ممكن المقادير, هذا وين قلت المقادير تاع هاد لاباط هادي. عندنا نص كاس زيت, نص كاس ياغورت ناتور ولا ان بو دو ياغورت ناتور, شكاله تاع الخميره, شكاله تاع لا فاني, كاس دقيق وكاس وربع ابوبري تاع فارينه, ميم با كاس ونص.
وحبه ولاد الدجاج. شكون اللي قالت لي نورا جو ميكسكوز؟ با دو بروبليم. لا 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 غوب هذه كانت عندي. او تعودتي ما شريتش والله ما شريت. الرجال كامل ما يحبوش الحوانت تاع الماعن وتاع الحوايج يزام با، هادو لازم نروح لهم وحدي. Pour quand les variantes? Prochainement inchallah. راني نقول لكم de toute façon. Alors pour le تاع اللي نسحقوهم في لا كريم، تحبوا ديروا نص تاع هاد لا ميزور ديروا، باسكو تاع لا كريم اون با بوزوان. باردون انا ما نديرش بزاف. ابخي سي ا فو، من بعد تشوفوا وزالي كومبروندر. تحبوا ديروا بزاف داخل لا كريم سي كون فو فولي. لو دريساج سي ا فوتر شوا، باسكو انا ندير حبيبات لداخل لا كريم ونخلي حبيبات هكداك ابار بالشربات. وي وي الله يبارك. لا تركي ما كاش اللي ما يحبهاش. لا تركي يعني الله يبارك. وي سي ان بو بي. بون قعدوا لنا زوج حبيبات يا ونا فيني. فوالا ان شاء الله باك ما يبهدلنيش، ان شاء الله باك يجي مليح. دونك اللي راكو في الخارج، صحاب الخارج يا خيا لي ماغازان تورك vous pouvez l'acheter. ولا الا جا مليح ان شاء الله يجي مليح. دونك ديروه فوالا سي كون vous voulez. فوالا سي بون. نحطو يطيب. entre temps je prépare الشربات وندورو لا كريم. بسم الله. حطيتو يطيب 170 ونطل. دوك نشوف شحال يبرون كومبيان دو طون. الوغ دوق نطبق شويه لهنا. عندي زوج كيسان سكر، نديرو كيله بكيله. انا ندير 2 verres de sucre et 2 verres d'eau. plus une tranche de citron. بسم الله. فوالا زوج كيسان تاع الماء وزوج كيسان سكر. دونك كيما قلت لكم كيله بكيله. صح ما فهمتش علاش درت في هاد الطنجره تاع الشريطلات. سي با غراف نخليوه يغلي. نزيدو له اون ترانش دو سيترون. Voilà. Alors هنا واش عندنا ريتلا حليب. الله يسلمك. عباك كتبت لي وحده بالعربيه بصح والله ما فهمت شحال. مدام نزيهه j'ai pas compris. فهمت vous êtes adorable. والله ما فهمت سامحيني. دونك انا ندير ريتلا. تحبوا ديروا نص ريتلا ان بتي هكذا سي ا فو دو فوار.
فوالا. ما وجدتش لو السكر تاع لا كريم. الوغ انا ندير بارد في بارد، سي كيما لا كريم بيشاميل ولا سي كوم لا بيشاميل ولا كيما لا كريم باتيسيير. moi je fais de cette façon. الوغ ريت الحليب، ندير كاس سكر ماشي معمر باش ما تجينيش حلوه بزاف. فوالا ناقص ان دوا. ندير 2 حبات ولاد الدجاج، كنت تشوفوا يا اخي. فوالا 2 œufs. فوالا ونزيد ندير الوغ لا فاني نخليها من بعد باش ما تروحش لا سافور تاعها، خلي حتى كي توجد ونرميها لا فاني. دونك فوالا واش نزيدو لا فارين. الوغ انا قلت لكم 5 كويير بصح انا جي بريباري 6 كويير. فوالا ودوك نحسب قدامكم. بسم الله. 1 2 3 4 5 و6. فوالا 6 معمرة، تسمى 6 كويير معمرين. الوغ درك انا واش ندير، جو في ميلونجي هاد الله اكبر العصر، جو في ميلونجي هاد لو ميلونج هذا في نفرغو هنا باسكو pour ne pas avoir de grumeaux. نديرلو بلو بران. Voilà. نديرلو بلو بران vite fait pour ne pas avoir de grumeaux. بسم الله. الوغ الشربات نخلوها طيب 5 مينوت تغلي، 5 10 مينوت ونطفي لو طون يذوب لها السكر هذا كامل. فوالا اي جو ميلونج حتى تختار. الله يسلمكم والله هاد لو ديسير il est succulent. هيا لاباس جي با اي سوربريز مع لو غاتو مع دوك الحمد لله. Donc les variantes, ça sera, je vais vous dire, نقول لكم كي نوجد كلش، نقول لكم شنو هما كامل لي ليغوم اللي تشريوهم et on va les faire, on va faire ensemble turşu, les variantes turques. بصح هذا دوك نقعد معاه عام. نشوفوا دقيقه واش ندير.
نحط هذا هنا وهذا هنا. فوالا. ومن بعد كي طيب هاد تختار لنا سي بون توجد هاد لا كريم، نديرو لها مغرفه تاع الزبده ولا مارغارين ولا واش عندكم. الوغ كي طيب نديرو لا فاني والزبده. حسينة عليكم السلام. غنية مالكي بونجور عسلامة. الوغ الشربات راهي تغلي دوك نزيد لها غير شويه 5 مينوت ونطفيها. ابخي نعاود نشعلها كي يطيبوا لنا هذوك لي بيتي غاتو. Ça c'est Kemal Pacha, c'est un dessert turc. Loqom, oui, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. ندير لكم loqom. C'est très facile loqom, بزاف ساهلين. loqom تاع المكسرات تاع الرمان تاع لو سيترون تاع التفاح. un verre de farine, même pas et demi. Ça dépend la farine, كل واحد والفارينة تاعو. بون شربات نطفي لها، راهو طاب لنا كامل داك السكر. سي بون. تحية من لندن عسلامة. تحياتي باردون. تحياتي عسلامة زهير. Ça monte très vite. Pardon, راح نطلع لنا لي غاتو. نزيد لهم غير تعرفوا واش ندير لهم يسحق نقلبهم باش ما يقعدوش بزاف في الفوخ. انتي صبري سنيني هنا. والله غير جاو مانيفيك. الكاطو كي يتشقق عرفوا بلي يجيكم شباب، سا سي كونو. وإلا قعد كيما حطيتوه فوالا. راني قلبتهم باش ما يطولوليش بزاف في الفوق. فوالا encore 5 minutes ونطفي الفرن. فاطمة نجار يسلمك. Merci, moi aussi je vous adore. Merci beaucoup. لينا روزا امين ربي يحفظنا كامل ان شاء الله. كوكو مايا الحمد لله. وانتي؟ اليوم ما كاش جانم، راني قريت لي ميساج تاعك. اليوم ما كاش جانم. ياسمين لو جاسمان جمعة مباركة وعسلامة بناس باري. Semoule moyenne à Liman. C'est la semoule moyenne. فاطمة كوبا وفيكي بركة الله يسلمك. سعاد جمعة مباركة. ميرسي بوكو علينا كامل ان شاء الله. Lila, non, non, pas la semoule fine, la semoule moyenne. Mesure تاع السكر، ما فيهش سكر لو غاتو هذا، يدي سون سكر، فيه غير ديك الشكاره تاع لا فاني كاش ما تطلق لنا شويه حلاوه خاطر يكمل يطيب في الشربات. فوالا دونك سي سون سكر.
فاطمة الله يسلمك يبارك فيك. ميرسي بوكو حورية. جاوبيني على السؤال حليمة. على السؤال ولا السماق؟ السماق راني هدرت عليه. السماق كي تصيبوه راهو يتباع في الجي، كي تصيبوه شريوه باسكو عنده فايده كبيره. ما عنده اوكان غو، ما يطلق حتى بنه، ميس الفايده تاعو هنا لي تسور كيديروه على جال على جال فوالا. الفايده تاعو عنده فايده عظيمه. شيشي شاباني يسلمك ميرسي بوكو. بدات تختار هذه، سامحوني. نقص لها شويه الفورنو باش ما تغلبنيش باسكو سي فور. الوغ خلوها تختار تري تري بيان. قد ما تختار قد ما مليح، يا با دو بروبليم. نوليو ما نقدروش كامل ندوروها، تولي دير لنا هكذا تبقبق، دير لنا دي بول. كون تشوفوا وإلا درت لكم دي غرومون ولا زيدوا ديروا لها البغا، يا اوكان بروبليم. فوالا. الوغ ابخي كي تفرغوها في لو مول سي افو دو فوار. تحبوه عالي ديروا ان مول صغيور تاع كيما انا حنديرها تاع 20 سور 20. تحبوه حابط ديروا ان مول كبير. هو الزين تاعو كيجي شويه عالي. فوالا شوفوا كاش اختارت تري بيان. دونك خلاص كي اختارت هكذا انا ريسك با دير لنا لي غرومون، نخليوها شويه. هذا سي بون راهو طاب. دوك نحيه. فوالا راكم تشوفوا كيش راهي تبقبق هكذا سي بون. خلاص نحطها هنا باش الشربات ياك طفينا لها تري بيان. نعاود نرد هذا تاع لاتاي هنا. راح نخرج هادوك من الفوغ باش نكمل. شوفوا كيفاش جاو وتشققيتو سا. دونك شوف. دونك هذا يسحق لازم يبرد لنا تري تري بيان باش نحطوه يطيب في الشربات. الوغ انا ندير مغرفه تاع الزبده ولا ديروا مارغارين سي كون فو فولي. ونزيد ان ساشي دو فاني باش لي سافور تاع لا فاني، ريحه لا فاني ما تروحلناش في ال. اي جو ميلونج لو تو. تجينا كوم اون بوري. فوالا شغل عصيده.
ازول ازول ازول، عسلامه عسلامه، مرحبا. الوغ انا حنديرها هنا 20 sur 20 باش تجيني عاليه. نص كاس تاع نواه كوكو، enfin à peu près un peu moins. فوالا راني حطيته في الفون تاع لو مول. ياك راكو تشوفوا بيان. فوالا دركا نفرغها لهنا. Voilà. Donc هاي اللي كراهي. Donc je vais essayer نسقمها شويه باش تجينا ايغاليتي، ماشي جهه حابطه وجهه طالعه. تحبوا ديروها شويه حابطه على هذه يا با بروبليم. فوالا ابري وجهها ما يهمش، من بعد الفا يتخ ديكوري. الوغ غادي نحطوها دو كوتي. En attendant يطيبلنا لو غاتو نخليوه هنا يبرد. هاوليك نحطوه يبرد. دونك ندورو رابيدمون البطاطا باش نحطها طيب في الفوغ دومي كليسون. شوفوا حكموا سا ديبون، شوفوا نتوما شحال راكم في الدار. لا بوم دو تير اونتيير قسموها على زوج بالطول، صافي ماشي بالعرض كيما حنا نديروها دولمه، نقسموها هكذا. هاي ديك حبه تاع البطاطا مقسومه بالطول. راني خليت حبه باش نفرغها قدامكم. ولا كروزي دوفون فو. سواء تحبوا ديروا ديك العفسه تاع لا كويير هكذا بالمغرفه تاع العشاء تنحيو، سواء كاين هذاك تاع سبيسيال دولما، مي سافا با بوتيتر ايسي، سافا دون لي بطاطا كي نقطعوها هكذا ولا القرعه ولا نخوخو هذيك الحبه بطاطا ولا القرعه بهذاك الموس سبيسيال تاع الدولما. مي هادي نو، هادي سواء بالمغرفه تاع العشاء سواء فو فيت سا. فوالا هادي ما كاش اللي ما يعرفش يديرها. Vous voyez qu'est-ce que ça donne. هنا نخلو الحراف، هنا لي بوردور نخلي واحد 1/2 سنتيمتر. فوالا فوالا ça suffit. خليت هذا النص حبه هذه باش نديرها قدامكم. دونك vous voyez الحبه كيفاش تجي بالطول. دونك واش نديرو هنا؟ on prend un ramequin, enfin هكذا un petit bol. باش نحطوها هنا لو مول كي فا او فور. انا نديرها هنايا. داكوغ هاوليك هايديك نحبطكم شويه باش تشوفوا بالطبع. فوالا. Alors je prends un petit bol ندير فيه شويه زيت الزيتون pour badigeonner هاد البطاطا هادي. بسم الله. فوالا انا درت 5 كويير تاع العشاء.
نجبد لو بانسو واش ندير فيها. ابري سي ا فوتر شوا. تحبوا ديروا الملح، انا نديرها شويه حمراء، ندير لها شويه ملح وشويه يا ربي وشويه هاد الفلفل الحار وشويه نعناع يابس. تسمى لا فري روسيت. Après, si vous voulez mettre du sel ou زيت الزيتون ou des herbes de Provence في عود النعناع، كل واحد واش يحب. دونك انا ندير شويه ملح هكذا، قيس نص مغرفه تاع القهوه ديك صغيره، وندير اوسي فلفل الاحمر هذا شغل فلفل دريس. فوالا et je mets شويه نعناع يابس. فوالا فوالا ونخلط بيان وندير داخل البطاطا ونحطها طيب في الفوخ نص طياب. نخلي لها شويه زيت لداخل، يا اوكان بروبليم، غير الانتيريور ليكستيريور اون نو توش با. نخليوها هكذا. هذه تجي بزاف بنينه والله، هذه تري بون. على بالي بلي ديروها وتعجبكم وتدعوا لي بالخير. هذه نقص لها شويه منها باش تقعد عاقله ما تقعدش معوجه. فوالا فوالا دونك باش ما طولناش بزاف في الفوق. اوترومون تقدروا ما ديرولهاش لو بابي، انا ندير لها وريقه تاع بابي كويسون. فوالا نحطها او فور à 180 200. انا الفور ما طفيتوش. entre temps on prépare. شوفوا الكاطو هذاك ويلا برد نحطوه يطيب. لا مازال ما طابش بالطبع. on prépare اللحم. هاكو شفتوني سا فو دو فوار شحال تحبوا ديروا البطاطا. كيما شفتوني درتها الزيت دي زير دو بروفونس، ديروا واش تحبوا وحطوها طيب نص طياب بوندون 20 مينوت ا بو بري. بابا ناديه راكي عند بابا واقيل. هذه كوكو نازي تاعك ومولود حسناوي. عسلامة عسلامة بابا وعسلامة. مس الخير ومس الخير بابا، مس الخير يمنى، مس الخير ناديه، مرحبا بكم. دونك فوالا راكو شفتوني البطاطا كيفاش درتها. دوكا اون بريبار لا فيوند هاشي. اون مي كوا دون لا فيوند هاشي. انا دوزنتها بور غانيي دو طون. درت لها شويه بصل قطعته رقيق، درت لها حبه فلفل صغيره، درت لها شويه نعناع يابس ولا فري كيما تحبوا، مي يابس سي ميو. درت لها الملح، فلفل الكحل وشويه كمون وشويه زيت. سي تو سكو جي مي ونحطها طيب قدامكم. Alors, pour la viande hachée, pour cette quantité, à peu près 200 grammes ou 150 grammes, ما نسحقوش بزاف. نزيد ندير لها شويه زيت، ميم با اون كويير، ونحطوها طيب. Et maintenant, on va préparer la béchamel. ومن بعد لا فيوند هاشي نتوما دوزنوها كيما تحبوا.
ما تحبوش ديروا الكمون ما ديروش، ديروا غير ملح وفلفل الكحل، سي كون فو فولي. وي شي بابا صحة فيكم، صحة فيكم بصحتك. Tu l'embrasses Nadia très fort papa. Bon نفرغ كويسه تاعي ماشي كيما البارح لا تاي. انا جيم با بروندر لو تي فلي هادوك كي نكونوا برا في هادوك الكيسان تاع اون كارطون جو ديتيست. il perd sa valeur. بسم الله. Alors on va préparer on a la béchamel راح ندير انايا نص ريتله ça suffit largement باسكو ما نسحقوش بزاف بيشاميل غير من الفوق برك. دونك الدولمه هادي سا شوش كوميم حنا نديرو دولمه لحم خضر في خضر ونحطو الطيب او بيان نديرو دي ترونش دو بوم دو تير. هما تاني يديرو ترونش دو بوم دو تير وفي قلبها اون ترونش دو فياند دونك تجي هكذا comme une rosace comme ça, des tranches de pommes de terre et des tranches de viande في قلب البطاطا. وي نصيرة وي الله يكون معانا والله يكون معاهم ميم هما توحشونا نو بارون. نقعدوا بخير وعلى خير هذا ما كان ان شاء الله تو باس. فوالا وكما قلت لكم ويجي تاني بنين سا شونج. فوالا اللحم راهو طاب نزيدلو غير شويه برك لو طون دو بريباري يا ربي هذه اللي خبيتها لو طون دو بريباري لا بيشاميل. دونك عندنا نص ريتله حليب، نص ريتله حليب معناتها 2 كيسان ونص، ولكن ندير 2 كيسان. هيا نكمل هذا، نكمل 2 كيسان ونص معناتها درت نص ريتله. فوالا دي فري ميزور. اللحم سي بون راهو طاب، اللحم طاب. واش ندير دركا يا ربنا؟ نديرو الملح، فلفل الكحل. فلفل الكحل j'ai pas mis beaucoup. نص ميم با نص مغرفه تاع قهوه والملح. فوالا qu'est-ce qu'on rajoute في نص ريتله اللي j'ai pas préparé la farine. نسحقوا لا فارين ولا لا مايزينا سي كون فو فولي. انا نديرها بالفارينه تو سكي ماكلاج لا بريبار لا فارين دي فوا لا مايزينا معليش. دونك في نص ريتله باش تختار لي هي نورمالمون نص ريتله ندير 2 كويار اي دمي باش تختار لنا فيت في. فوالا تاني لا ميم اوبيراسيون. خليوهم نحلو هاد لا فارين هادي كامله تشوفوا يا اخي. دونك فوالا بارد في بارد وكي طيب ندير لها شويه تاع الزبده. ما نديرش هذيك لا فارين مع الزبده وحتى تسخن وبعد نرمي لهم الحليب. نو جو تروف كو هذه لي بلو سامبل
Il y a de très belles robes. Vous faites la livraison, madame, le Turc? ومن بعد كي نكملوا ولا شفنا فيها دي غرومون ولا نديروا لها لو بغا. لو فوي حتى نشري تاع الاخر. لو فوي سي حديد. voyez, hadid مع الحديد. Bon, c'est du Tefal, mais non seulement je vais abîmer la casserole, et puis merde, c'est pas bon. Donc, معليش. هادوك تاع silicone, ils sont mieux. Hanifi. Oui, oui, والله غير تجي بنينه لا بوم دو تير هذه. والله elle est vraiment انا نحبها باسكو سي براتيك سهله وبنينه. ايديال بالرمضان ثاني مليحه في رمضان. ابخي سون بوريكا باسكو بطاطا سي لور سا بور. دونك شريبه وهاد الجواز شريده سا سوفي. فوالا يتحلت لنا كامل ديك لافارين. حنا نشعلوا الفرنو بوغ شربات. فوالا بارفي. نحي هذيك لا طرونش دو سيترون راهي غلات. بارين مرحبا. كوكو. Ma belle-sœur, la sœur à mon mari. Ah d'accord, donc تشريوهم تعيشي قولي لي منين تشريهم. Parce que moi je suis nouvelle à Istanbul, je connais pas très bien. البارح par hasard j'ai vu un magasin في boulevard هذاك فاتح. Donc شفت واحد يبيع في الجباب هكذا مخرجهم لبرا. Je suis vraiment pressée d'y aller. ونروح نشوف. إسحاق مريم عليكم السلام عسلامة. ونزيدو لو فرomage رابي من الفوق. انا ندير الفرomage رابي داخل لا بيشاميل ونزيد من الفوق. خصني سميد رقيق اختي وين كاين في اسطنبول. كاين واحد سي وزات على اسطنبول كاين واحد والله ما نعرف وين. انا سي اترافير اون ابوني الله يعطيها ويمنيها هي اللي قالت لي عليه. سي ان سيريان يا منين يجيبو بالك جو سي با. مي نجيب لك لادريس نجيبها و جو في لا بوستي في لاباج نحطها ان شاء الله. ولا غنيه سيتوي لا سيتوي مع الا راكي معانا قولي نعطي لهم لادريس سي تو بلي. شحال من حاجه رانا توحشناها. الخرشف راني حنتصادف عليها ما كاش. جو لادور القرنون انتي وزهرك. الوغ ديول يا حسره. فوالا هاي لك لا بيشاميل سي بون. نزيدو نخليوها تختارنا بالطبع. اختي عطيني جي با كومبري. هذا راهي تغلي
ولا نقول لكم واش ندير. جو في لا ولا سنة حتى كي طيب لنا البيشاميل نجيبها لهنا باش تشوفوا. نقربها لهنا في هاد لو فو باش تشوفوا بيان. مسكينة نادو السلطان وزات اون تركي. ما كاينش والله ما كاين. انا عييت هنايا كي جيت جديده نهضر مع ما بيل فامي نقول لهم يقولوا لي واشنو. الوغ ما صبتش اسمها دخلت في انترنت في جوجل قلت هاي ديك الخرشف نو كوني با. الوغ لا البسباس ما جادور. الوغ لا البسباس بون هي لا بيشاميل سي بون نورمالمون هكذا تجي مي انا نزيد نخترها شويه. نعمل بسباس ما كاش. لي تورك قلت لكم هذا هو المشكل تاعهم. ايزامبورط غيان غيان منتوج بلادي ما يجي او سورتو الشعب تاعهم ما ياكلوش الخرشف والبسباس اي تو دونك ما يجيبوهمش وما يغرسوهمش. زونغي بو يغرسو اي بان نو. بون سي بون دوك هادي تبرد تزيد تشرب لنا زيد تزيد تعقد. نحطها هنا دو كوتي نطلع البطاطا اونتر طون. بسم الله. هاي ليك الشربات. Alors feu moyen. Feu moyen. نرمي حبيبات هكا راكم تشوفوا. فوالا feu moyen. راه بردو تري تري بيان. بردو بسم الله. ونحركهم هكذا دو طون زون طون. انا درت غير اللي نسحق. فوالا سا سوفي ستار. وخليت هاد لا كونتيتي هادي بوغ ابخي ولا بوغ لا بروشين فوا يا با دو بروبليم. on peut les conserver. y a aucun problème. دوكا نحسبو 15 مينوت. ميم الشربات نديرو لها شكاره تاع المزهر. باردون شكاره تاع المزهر. والله جو سي با ولا درت المزهر في الشربات باردون لا فاني في الشربات ولا ما درتش. جو سي با. والله غير كيما يحب الخاطر فريمون يعطيني الصحه والله. باسكو هنا التركيات j'ai appelé ma belle-sœur البارح قلت لها voilà j'ai pas l'habitude de le faire ما الفا نشريه. قالت لي oui moi aussi. donc ma belle-mère elle est pas trop gâteau تاني ما عرفتش. ومن بعد j'ai appelé la tante à mon mari قلت لها فوالا دونك قالت لي عطاتني à peu près la recette وزدت هكذا عفايس هكذا من راسي اي بي فوالا سي ريوسي ما شاء الله. شو كونطونت. فورميدابل.
نو ما درتيش، راهم يقولوا لي ما درتيش يعني بورطون جبت دو باكي من قبل، ما على باليش وين الدوزيام باكي. الباكي درتو لهنا واللوتر باكي جو سي با. بون سي با غراف، ميم الا درت دو باكي يا با دو بروبليم. ça sent trop bon. ريحه تاع ليجيرمون ريحه القارص والمزهر، وهادو تاني طابو بال يا ربي واش راه صاير لي على المزهر اليوم. ولا فاني. دونك فوالا. دوكا نغلقوا عليهم ونخليوهم ابوبري 10 مينوت. تري بيان. ميم الا درت وزدت شكيوه راه واحده اخرى سي با غراف. نزيد نطلع البطاطا. تري بيان. دخلتها الطياب بيان. entre temps, pour gagner du temps, moi je vais préparer هذيك la sauce. ونزيد تاني je râpe le fromage و je prépare la sauce هذيك تاع الفلفل الاحمر و تقدروا ديروا مزهر بيان سور. انا المزهر نشح عليه، جبت لي قريعه برك، اوفا كتر خيرها ماشي برك، سي ليكستري سي بوكو. دونك فوالا. الوغ ندير نص مغرفه با بوكو تاع الفلفل الاحمر. الله يبارك الله يبارك الله يبارك، ربي باقي يستر. الله يبارك، جاو يشهيو كيما يحبهم الخاطر. دونك ونزيد كاس ما. وقعد لي شويه هذيك الزيت، زيت الزيتون مع لي زيبيس تاني رميتها. ونزيد اون كويير تاع العشا تاع لويل دوليف. فوالا سا سوفي. دونك فوالا. هذه سي ديك المريقه لا صوص اللي طيب فيها كي نعمروا البطاطا بلا فيوند هاشي تو. نرميو لها دو لو الماء. دوك نديرو شويه ملح ودرت نص مغرفه تاع العشا تاع لو بوفرون روج. دونك سا نو في اون بيتيت صوص. ما كانش نديرو البصل والثوم اي تو سا باسكو اللحم راهم دوزن بالطبع. اون راجوت ان تو بتي بو دو سيل. زدنا شويه ملح هذيك لا صوص. فوالا دونك لا صوص elle est prête. هاي واجده. Donc on prend du fromage. Alors le fromage ديروا واش تحبوا. انا شريت، ما نحبش نشري الفرomage غابي واجد. دونك هذا كاشار بينر. سي دو fromage il est pas trop salé, il est pas genre le gruyère, voilà. وديروا كيما تحبوا الفرomage, y a aucun problème. نزيدوا لهم 5 مينوت دقيقه نطلع عليها. الله يبارك. جو تري كونطونط والله. شحال نفرح كي ندير حاجه وجلا ريوسي. صافي بليزير. دونك جو فو كومبرون. نتوما كي طيبوا هكذا حاجه لا بروميير فوا اي تو وتجيكم ناجحه.
Je vous comprends, ça fait plaisir, tout simplement. Donc voilà. Alors انا حندير شويه لداخل ونزيد من الفوق. وما درناش لو بور، ندير ان تو بتي بو غير فتح قهوه في لا بيشاميل. انا طفيت الفرنو ونخليهم هكذاك وشو. فوالا دوكا كون تشوفوا لا بيشاميل يسحق لازم تكون هكذا خطره. درت لها شويه زبده ودو فروماج غابي، تحبوا تزيدوا لها دو فروماج بلون، دونك يا اوكان بروبليم. الوغ انا نحي هاد قبل ما يتحلحل لي اون سي جامي. بسم الله. الوغ يجي لا تكستور تاعو تجي كي البابا، يجي على بالكم عنده بنه اكسبسيونيل. راهي تلعب جميله. صح راهو بوسو ولا تمسو تري طوندر. هاني هادي كسرتها شويه. بالطبع جي با كومبري. وحده كتبت لي حبيت حكايه تاع التركيات. الوغ انا نحي هذا ونروح نجيب ديك البطاطا. Voilà, هادي on a fini. نجيب البطاطا. Voilà. Formidable. شوفوا كيفاش راهي. الوغ ما نقدرش نعبز بزاف باسكو سينو تتكسر. دخلتها الطيابه تري بيان. الوغ دركا ندير لها اللحم. بيان سور ديروا لا فياند هاشي ولا بولي هاشي واش عندكم، يا اوكان بروبليم باش ديروها تجي بنينه.
راكم تشوفوا بالطبع ولا جو نزيد نافونسيكم شويه. Et puis c'est un plat présentable ou بنين ça change. وسهل والله ما يشد اليد برك. انا اليوم نخدم ونهدر et puis خفت نديبلاسيها تتكسر. Donc voilà. Et maintenant نديرو لها لا بيشاميل. Non, avant tout ندير لها لا صوص هنا لتحت. فوالا. ومن بعد نزيدو لا بيشاميل. بسم الله. دونك فوايي سي بور سا يسحق لازم تجينا عاقده. هي تزيد تنطلق تزيد تحط روحها. ندير لها فخوماج دركا ونزيد ندير لها قبل ما نخرجها بواحد 5 مينوت. يا ربنا كنت تشوفوا يا اخي. Voilà, et je vais la remettre au four. نعاود نديرها في الفوغ. Voilà, c'est chaud. Bismillah. Voilà, donc ندورو le gâteau. Alors pour la garniture نسحقوا شويه نواه كوكو وشويه بيستاش ولا واش عندكم في الدار. يا اوكان بروبليم. شوفوا كيفاش راح نخير ديك الحبه اللي تكسرت باش نوريه لكم بك لداخل كيش عامل. شوفوا الشربات كيش دخلت لداخل. جاكي هذاك المقروط هذاك المعسل اللي يدخلوا العسل لداخل. فوالا. Alors هذا لو دريساج سي ا فوتر شوا. تحبوا سادير قبل ما ديروا لا كريم هذه فرشوه هنايا من التحت. فرشوه هكذا في لو بلاطو وفرغوا فوقو لا كريم. سي كون فو فولي. هنايا بليزيور ميثود. هنا لي تورك يديروا بليزيور ميثود هاد لو غاتو هذا.
فوالا. كاين تاني يجي بارفوا يديروه يسربيو لكم هكذا داخل كوم اون بول تاع هاد لا كريم هادي على الانتيريور يا هاد كاين هذا كمال باشا. دونك نحطو فيت في يبرد ما يبطاش بزاف باسكو درتو عاقد. وشنو نقول لكم برك حاجه كي ديروه. Alors vous préparez le gâteau يكون واجد et tout ça معسل enfin طايب في الشربات et tout. ومن بعد vous préparez la crème pâtissière باش ما تجيكمش واعره هكذاك سخونه. تفرغوها حطوا هذوك لي حطوا هاد لي بول هذوما باش ما يجيكمش. Et puis vous n'êtes pas obligé de dire pistache ou là. واش عندكم؟ Voilà. هذا هو كمال باشا تاتلس. نحطو انايا يبرد باش نقطعوه ونوريه لكم كيفاش يجي. ولا هادو الحبيبات هادو نحطهم هنا شوفوا. جو سوي با gâteau ولا je vais goûter. بسم الله. Il n'y a rien à dire. Vraiment, hein, rien à dire. Très très bon. Alors هذا في رمضان يجي ما شاء الله. Voilà. Ça aussi كمال باشا. Donc c'est possible. يجي هكذا ويجي داخل لا كريم. Donc voilà. On a fini. الحمد لله يا ربي. طون تزيد طيب لنا البطاطا برك بيان مع تزيد تتحمر هذيك لا بيشاميل. Oula, pardon.